الخبز عندنا ديما حاضر في المائدة ديالنا، وكنحيروا كيفاش نتفنوا فيه ونشكلوه مرة على مرة. اجيو معايا غادي نعطيكم واحد الخبيز رطب مفشفش كيجي بنين ولذيذ، والاهم بلا force، بالفينو برو ديال مزية اللي ما كيحتاجش ال force، اللي 100% طبيعي، 100% من القمح الصلب وبلا مواد حافظه. شوفوا لي الرطوبيه وشوفوا لي التفشفيشه، يا سلام. ايوا هاد العجينة ساهله، غير بفينو برو ديال مزية مليحة وخميره فوريه، بلا كثرة العبارات بلا كثرة التعقيدات. كنجمعو بالماء دافي وكنبقى كندلك فيه حتى العجينة كتولي مطاطيه وعاطيانا طوع. هو راه ساهل في الخدمه، ما يحتاج شي حاجة كثيره. كنغطي عليها ونخليها حتى تخمر. هنا من بعد ما خمرات شوفوا لي الفقاعات، هذا دليل على ان العجينة ناجحة 100%. كنديغازيها ونشكل منها كويرات حسب الحجم اللي بغيتو. نغمس ليهم الوجه في الماء مباشرة في الزنجلان، ومباشرة كنحطهم في الطاوه اللي غتدخل الفران. كنعاود نقرصهم غير واحد شوية وغادي نغطي عليهم ونخليهم حتى يخمروا. في هذا الاثناء الفران ساخن، غادي ندخل ليه الطاوه وشوفوا لي الخبز كيفاش داير، محمر رطب وهشيش، يا سلام. ايوا بلا ما نقول لكم جربوا الوصفة وديروا مزية وتهناو من ال force، ضروري تجربوا.